Elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline, de l'attendre avec un petit bouquet d'églantines. J'ai cueilli des fleurs et j'ai sifflé tant que j'ai pu. كتير وانا عم بلاحقه من اول ما بلش ثلاثة سيزونز تقريبا دائما بفضي حالي تشوفه نهار الاحد برنامج نجح كتير وهيدا نيشان على صدر الام تي في انا جيت شجع روني لانه كنت العب باسكتبول وبالشانفيل وهو لعيب باسكتبول وقدر هو يعطينا هالروح روح الرياضي هيدا ضمن اطار الرقص اللي شيء ما كان بيتصدق انه رياضي بلعب باسكتبول ما فيني ارقص J'ai cueilli des fleurs et j'ai sifflé tant que j'ai pu. J'ai attendu, attendu, elle n'est jamais venue. اليوم صراحة بالإعلام اللي عنا إياه خاصة على التلفزيون هيك برامج اليوم هي اللي بتشهر لبنان هي اللي بتعطيه أهميته هي اللي بتعطيها الصورة الحلوة خاصة الخلاقة ومن الناحية الرياضية ومن ناحية الرقص ومن ناحية كمان الانترتينمنت